Live ما نطولش فيه بزاف باش ن répondi على بعض واحد القنوات اللي هضروا وصرحوا باللي لحقتهم une source officielle، مصدر رسمي، باللي المصارع فتحي نورين وبن يقلب عمار باللي حوزوه من القرية الاولمبيه. انا في القرية الاولمبيه، انا في ال restaurant، انا في ال restaurant. وها هو ال badge، قلت باللي نحاو لهم l'accréditation، ها هو ال badge وها نورين. انا bien، علاش؟ وراه مصدر رسمي، وراه قلتو مصدر رسمي باللي حوزوهم وخلعتوا الاهل تاعنا وخلعتوا والدينا. لا لا لا، الله يهديكم، شكون مد لكم الرسمي هذا؟ شكون مد لكم الرسمي؟ شكون غادي les responsables؟